السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. كل سنة وانتم طيبين، وبمناسبة قرب العيد الأضحى المبارك إن شاء الله يا رب يهل علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. أكيد طبعا بنحب نعمل خروف العيد، وجات لي عليه طلبات كتير. أنا مش أول واحدة أعمله، والفكرة قديمة طبعا معمولة قبل كده، لكن كتير منكم بعتولي عاوزين يا رندا نعمل مع بعض خروف العيد، وطلباتكم على راسي من فوق، وما اقدرش طبعا ارفض لكم اي طلب. هنعمل مع بعض النهارده خروف العيد بطريقه سهله وبسيطه، وان شاء الله يا رب تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك، ممكن نستخدم بداله اليز ديفا بلس، وهنستخدم قطن او فايبر او سفنج او خيوط، بقايا الخيوط اللي بنقصقصها عندنا، اي حاجه ممكن تحشي بيها زي ما انت حابه. وهستخدم خيوط قطيفه هيمالايا او اي طبعا نوع متوفر عندك، ممكن مصري ممكن هيمالايا، المتوفر موجود نستخدم. وهستخدم خيوط البافي، هي دي مش اليس بافي لكن هو ده اسمه، بسم الله، دي خيوط لندن، بس بردك ايه هتأدي الغرض. لو انت عندك اليس بافي بردك خير وبركه، ما عندكيش استخدمي لندن او اي نوع متوفر في السوق. ومعانا شريطه للخروف طبعا عشان خاطر نعمله فيونكه حلوه، شريطه ستان. وعندي ابره خياطه تكون فتحتها واسعه، او ابره التنظيف عشان نقدر نخيط بيها اجزاء الخروف. وعندنا الماركر او اي دبوس او اي خيط كده، تقطعي مثلا جزء من الخيط بلون مختلف وتخليه ماركر ليكي. هنستخدم مع بعض الابر، هستخدم ابره رقم 4.5 ملم للخيط القطيفه، مش باينه، اعتقد كده الارقام واضحه. هستخدم 4.5 للهيمالايا القطيفه، وهستخدم رقم 3 للخيط صوف متوسط السمك. لكن لو هتستخدمي اليز ديفا بلس هتستخدمي ابره رقم 2.5 ملم. واكيد طبعا هنحتاج للمقص او للقصافه بتاعه الخيوط. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هستخدم ابره رقم 3 ملم مع الخيط الصوف والماركر، مش محتاجين بقيه الادوات. عاوزه اقول لكم كمان معلومه مهمه جدا، ان خيوط البافي دي اختياريه مش الزاميه. يعني احنا ممكن نعمل الخروف كله بدون ما نستخدم الخيوط البافي، وممكن تضيفيها زي ما احنا هنضيفها في فيديو النهارده ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه ببتدي اكون دائره سحريه، وبداخل الدائره السحريه بشتغل 6 غرز حشو. طيب ازاي بنكون الدائره السحريه بشكل بسيط؟ عند 2 من اصابع او صباع واحد بجيب الخيط بسيب منه مسافه، وببتدي الف الخيط بالشكل ده، وارجع تاني للخلف واجي تاني للامام. بجيب الخيط بقى مش جنب بعضه، بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. طيب تكون عندنا هنا يا بنات حلقتين، بدخل بالابره تحت الحلقه الاولى، وبكون فوق الحلقه التانية بسحبها من تحت الاولى تاني. هلف ايدي واخرج الخيط واحده واحده من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط دول داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين من هنا. ايه هما طرفين الخيط؟ الطرف اللي هو خيط البدايه اللي هو غير متصل بالشله، وطرف الخيط المتصل بالبكره او بشله الخيط. طيب محتاجين نشتغل داخل الدائره السحريه. علشان اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها. طيب بقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده. انا ارتفعت سلسله، السلسله دي هي اللي قفلت لي الدائره السحريه، وبتقوم معانا بدور تاني اللي هو طبعا بيكون ارتفاع الغرزه الاولى او جزء من ارتفاع الغرزه الاولى لو ارتفاعها اكتر من سلسله. لكن احنا بنشتغل بغرزه الحشو، وهي ريدي ارتفاعها بيكون سلسله واحده، فمش محتاجه ان انا ايه ارتفع تاني. هي السلسله اللي قفلت بيها هي هتكون ارتفاع للغرزه الاولى. داخل الدائره السحريه بدخل وبشغل 6 غرز حشو. ازاي بشغل غرزه الحشو؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل داخل الدائره بالشكل ده اهو، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره حلقتين، بلف الخيط وبخرج منه كده. كونا غرزه 2. طيب الدائره السحريه واسعه ومش عارفه اخد راحتي واشتغل فيها، بشد الخيط بضيقها لغايه ايه المقاس اللي انا محتاجاه. 3 4 5 6. خلصنا ال6 غرز والسطر الاول. بشد خيط البدايه بقفله كويس جدا عشان اقفل سنتر او مركز الدائره. طيب السطر اللي جاي بيكون تزايد على كل الغرز، يعني بشتغل فوق كل غرزه مرتين، كل فراغ بشتغل فوقيه غرزتين حشو، يعني كل واحده من تحت بشتغل فيها من فوق 2 حشو. هدخل، انا ما بقفلش طبعا بمنزلقه، هدخل فوق اول غرزه واخلي معايا خيط البدايه اهو، اخفيه معايا، اسحب الخيط واخرج واشغل غرزه الحشو. دي اول غرزه، واحنا طبعا بنشتغل بشكل حلزوني ما بنقفلش بمنزلقه، وده اسهل لنا طبعا وبيخلي الشكل احلى. بحط الماركر، يعني بشتغل اول غرزه وبتضيفي الماركر بتاعك، وهشتغل تاني في نفس الفراغ كمان غرزه.
الغرزة رقم 2 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. الغرزة رقم 3 وبنزل تحت حرف الفي الفراغ الصغير ده وبشتغل 1 كمان مرة 2. رقم 4 1 2. رقم 5 1 2. رقم 6 والأخيرة 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. طيب السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تزايد تاني. طيب التزايد بيكون في الغرزة رقم كام؟ المفروض ان انا في نهاية السطر ده بقى معايا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي عايزين يكون معانا 18 غرزة حشو، يعني هشتغل غرزة واحدة والتانية بشتغل فيها تزايد، غرزة بدون تزايد وغرزة التانية فوقيها تزايد، يعني بشغل في الغرزة رقم 2 مرتين. هشيل الماركر تاني وبدخل فوق اول غرزة بشغل مرة واحدة بس، غرزة حشو واحدة، وارجع تاني ارجع الماركر، وفي الغرزة دي اشتغلت مرة وفي دي هشتغل مرتين. رقم 2 هي اللي فيها التزايد. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. هرجع غرزة بدون تزايد يعني غرزة واحدة بس، واحدة اهي، والغرزة اللي جاية بشتغل فوقيها مرتين انكريز، يعني بعمل فوقيها تزايد، بشغل فوق الفراغ 2 مرتين، وبكمل لغاية ما بوصل ايه لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 18 غرزة حشو. في نهاية السطر دي كده الغرزة اللي قبل الأخيرة مرة واحدة، والغرزة الأخيرة بشغل فيها مرتين. وده طبعا شرط من شروط التزايد في الدائرة، ان لما بكون بعمل تزايد آخر غرزة بيكون فيها عدد زوجي من الغرز. يعني لما بكون بعمل تزايد بتسلسل الدائرة ما ينفعش آخر سطر يكون عندك فيه غرزة واحدة. لو عندك غرزة واحدة بس يبقى العدد عندك مش مظبوط وفي حاجة ايه فيها خلل. نرجع نعمل مراجعة طبعا سريعة ونشوف ايه الخلل جاي منين. ممكن تكوني اشتغلتي مرة واحدة في مكان او اشتغلتي مرتين في مكانين، يعني ايه وارد الخطأ في اي مكان. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه 24 غرزة حشو، يعني التزايد بيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشغل حشو حشو تزايد حشو حشو تزايد حتى نهاية السطر. بكرر ده 6 مرات. دي الغرزة رقم 1 بشغل فوقيها حشو وبحط الماركر. الغرزة رقم 2 بشغل فوقيها حشو. الغرزة رقم 3 بشغل فوقيها تزايد انكريز، يعني بشغل فوقيها مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. تاني بنكرر للمرة التانية حشو، واللي جاية حشو واحدة، واللي جاية تزايد يعني بشغل فوقيها مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. عملنا مع بعض مرتين يبقى فاضل لنا من التكرار 4 مرات. هكمل وارجع. لسه بازلنا مستمرين في التزايد. التزايد في السطر اللي احنا هنشتغله دوت ان شاء الله هيكون في الغرزة رقم 4، يعني هشغل حشو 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 تزايد حشو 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 تزايد لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكرر دوت 6 مرات كده. حشو والتانية كمان فوقيها حشو واحدة، والتالتة كمان المرة دي فيها حشو واحدة. رقم 4 هي اللي فيها تزايد. والتزايد يا بنات بيكون اخر واحدة في التزايد اللي تحت. يعني لو ناخد بالنا ان التزايد اللي تحت عندي كان في رقم 3 اهي فيها 2 صح، احنا اشتغلنا منها واحدة دلوقتي، ورقم 2 في التزايد هي اللي بعمل فيها التزايد الجديد اللي هي رقم 4 1 2. هرجع تاني حشو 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 تزايد 1 كمان مرة 2. وبكرر دوت كمان 4 مرات لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 30 غرزة حشو، والسطر اللي فات كان معانا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وكده بقى معانا 30 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون معانا 36 غرزة حشو، والتزايد هيكون في الغرزة رقم 5، يعني بشغل حشو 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 تزايد. الخمسة هي اللي فيها تزايد كده، حشو ورقم 2 كمان حشو واحدة، ورقم 3 حشو واحدة، ورقم 4 حشو واحدة. رقم 5 هيكون فيها تزايد 1 وفي نفس الفراغ 2.
بكرر ده كمان 5 مرات. احنا قلنا التكرار دايما هيكون معانا في شغلنا النهاردة 6 مرات. كده مرة، واللي جاية مرة كده 1 حشو، اللي بعدها كده 2 حشو، اللي بعدها 3 حشو، اللي بعدها 4 حشو، اللي بعدها رقم 5 فيها 2 حشو، 1 2. وبكرر لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 36 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي لسه مستمرين في التزايد. السطر اللي فات كان التزايد عندنا في الغرزة رقم 5، السطر ده هيكون في رقم 6. يعني بشتغل 5 غرز بدون حشو، والغرزة رقم 6 بشغل فيها الحشو، يعني بشغل فوقيها مرتين. 1 2 3 4 5. ورقم 6 بنشغل فوقيها التزايد يعني مرتين، 1 2. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. 1 حشو، 2 3 4 5. ورقم 6 فيها تزايد، 1 2. بنكرر دوت لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر يكون معانا 42 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، وفي بداية السطر الجديد هيكون التزايد عندنا في الغرزة رقم 7، وفي النهاية بيكون معايا 48 غرزة حشو. طيب ازاي بيكون شغلنا؟ بشتغل 6 غرز بدون تزايد، يعني حشو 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 لغاية ما اوصل لرقم 6. وفي رقم 7 بشغل فوقيها مرتين، يعني من 1 ل6 بشغل مرة واحدة فوق كل غرزة، لكن في رقم 7 بشغل مرتين. ده 1 2 3 4 5 6. ورقم 7 1. وفي نفس الفراغ هو 2. ارجع تاني اكرر 1 2 3 4 5 6 7. وارجع تاني في رقم 7 اشغل كمان مرة، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هيكون اخر سطر لينا في التزايد، وهيكون التزايد عندنا في الغرزة رقم 8. يعني بشتغل 7 غرز بدون تزايد، والغرزة رقم 8 بشتغل فوقيها مرتين. بيكون معايا عدد الغرز في السطر او في نهاية الراوند بيكون عندنا 54 غرزة حشو. ده 1 2 3 4 5 6 7. ورقم 8 بشغل فوقيها مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. وبكرر دوت لغاية ما اخلص نهاية السطر، وزي ما قلنا في النهاية بيكون معايا 54 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص خلصنا اخر سطر للتزايد معانا. في المرحلة اللي جاية هشتغل من سطر رقم 10 للسطر رقم 20 11 سطر بيكون ثبات، يعني فوق كل غرزة غرزة واحدة بس بنفس العدد، 54 غرزة حشو. هنشتغل مع بعض سطر دلوقتي، وهشتغل طبعا مع نفسي بقية السطور لغاية ما اوصل لسطر رقم 20. بشتغل غرزة فوق كل غرزة، مفيش تزايد تاني خلاص. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وبكمل بقى غرزة فوق كل غرزة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. برجع اشيل الماركر واحطه تاني في اول غرزة بشتغلها. بشتغل بالشكل ده زي ما اتفقنا مع بعض من السطر رقم 10 للسطر رقم 20. هيكون معايا 11 سطر ثبات ب54 غرزة حشو. هكملهم وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبعد ما اشتغلنا مع بعض 11 سطر زي ما احنا شايفين ثبات من رقم 10 لرقم 20، هبتدي اعمل تناقص في الراس. التناقص عندي هيكون في الغرزة رقم 8 و9 مع بعض، يعني بشغل 7 غرز بدون تناقص، فوق كل غرزة غرزة واحدة بس، وفي رقم 8 و9 بنجمعهم مع بعض في غرزة واحدة بس من فوق. كده 1 2
3 4 5 6 7. وهناخد بقى الغرزتين رقم 8 و9 مع بعض. طيب ازاي بنشغل التناقص؟ التناقص ليه طريقتين، طريقة العادية ومش هنشتغل بيها النهاردة وشرحتها معاكم اكتر من مرة وليها فيديو خاص بيها، والطريقة السحرية بردك ليها فيديو خاص بيها، لكن هنشرحها مع بعض النهاردة ونشتغل بيها لانها بتكون انضف في شغل الاميجرومي. بيكون معايا حلقة، شايفين هنا عندي حلقتين، حلقة امامية وحلقة خلفية للغرز. هدخل في الحلقة الامامية بس الاول غرزة، وارجع من نفس المكان ادخل في الحلقة الامامية لتاني غرزة زي ما احنا شايفين. بقى معايا على الابرة الحلقة الاساسية والحلقتين الامامية للغرزتين اللي بعديها. هلف الخيط واخرج من حلقتين بس، اتبقوا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. كده بقى عندي الغرزتين في فراغ واحد بس من فوق. برجع تاني بكرر 1 2 3 4 5 6 7. وهاخد 8 و9 مع بعض. باخد حلقة الأمامية لأول غرزة، والحلقة الخلفية اهي بنات، بصوا دي حلقة أمامية اهي، والحلقة الخلفية الناحية التانية دي مش بدخل فيها، لا بدخل في حلقة واحدة بس. وباخد كمان الحلقة الأمامية للغرزة اللي ورا، ألف الخيط واخرج من حلقتين، أرجع ألف الخيط واخرج من حلقتين، وبكرر دوت لغاية ما بخلص الدوران كله والسطر بتاعي كله. في النهاية بيكون معايا 48 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلصنا السطر دوت، وكانوا اخر غرزتين فيهم تناقص. زي بالظبط ما بنعمل التزايد لازم اخر غرزة يكون فيها تزايد، بردك في التناقص لازم اخر غرزتين في السطر يكونوا مع بعض في غرزة واحدة. السطر اللي جاي لسه مستمرين بنعمل تناقص. التناقص عندي بيكون في الغرزة رقم 7 ورقم 8، وفي نهاية السطر بيكون عندي 42 غرزة حشو. طيب يعني ايه بنشتغل ازاي؟ بنشتغل 6 غرز بدون تناقص، يعني غرزة فوق كل غرزة، وفي الرقم 7 ورقم 8 بنجمعهم مع بعض زي ما شفنا بالظبط ايه في السطر اللي فات. 1 2 3 4 5 6. ورقم 7 و8 بيكونوا مع بعض، بعمل فيهم ديكريس تناقص سحري، وبكرر دوت لغاية ما بخلص الى نهاية السطر. 1 2 3 4 5 6 بدون تناقص، و7 و8 بيكونوا مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت لسه مستمرين في التناقص. السطر اللي جاي هيكون التناقص عندي في رقم 6 و7 مع بعض، يعني بشغل 5 غرز بدون تناقص، غرزة فوق كل غرزة، وفي الرقم 6 و7 بنجمعهم مع بعض في غرزة واحدة وبعمل تناقص سحري. بيكون معايا في النهاية 36 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. ورقم 6 و7 بنشغل فيهم تناقص مع بعض. 1 2. تاني بكرر 1 2 3 4 5 و6 و7 بنعمل فيهم تناقص، بنشغلهم مع بعض. 1 2. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني ولسه مستمرين في التناقص. التناقص في السطر اللي جاي هيكون في الغرزة رقم 5 و6، يعني بشغل 4 غرز بدون تناقص، غرزة فوق كل غرزة، والغرزة رقم 5 و6 بنشغلهم مع بعض. في نهاية السطر بيكون معايا 30 غرزة حشو. كده 1 2 3 4 ورقم 5 و6 بنشغلهم مع بعض. وبكرر دوت 6 مرات، دي اول مرة من التكرارات، يبقى فاضل لنا 5 مرات هنكررهم.
لغاية نهاية السطر. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بيكون معايا 30 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين وصلنا للسطر رقم 24 وكان معانا 30 غرزة حشو. من السطر رقم 25 للسطر رقم 28 هيكون معانا ثبات 30 غرزة حشو لمسافة 4 سطور. بشتغل 4 سطور بنفس العدد 30 غرزة حشو، يعني بشغل غرزة فوق كل غرزة بتقابلني بدون ولا تزايد ولا تناقص. كده واحد، وطبعا ابتدينا نحشي رأس الخروف. كده واحد، وفي كل غرزة بشتغلها بتكون غرزة واحدة بس بنفس العدد 30 غرزة حشو لغاية ما اخلص السطر ده، وكمان 3 سطور بعد منه هكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبنفس الطريقة بنفس العدد 30 غرزة حشو. هنشتغل سطر كمان، بس المرة دي السطر مش هيكون بالإبرة رقم 3 عفوا، بس لا، هتكون بالإبرة رقم 4.5. وليه بنعمل كده يا بنات؟ بنعمل كده لان السطر اللي جاي هنبتدي نشتغل بالخيوط القطيفة، فبتكون اكثر سمكا من الابرة رقم 3 طبعا، فمش هينفع نشغل بنفس الابرة السطر دوت. هي طبعا بتكون ضيقة شوية، فبنشغل بقى واحدة واحدة بنفس العدد 30 غرزة حشو، يعني غرزة فوق كل غرزة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بكمل غرزة واحدة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس العدد 30 غرزة حشو. وكده خلاص في نهاية السطر. واحد، ودي اخر غرزة، وفي اخر غرزة ببتدي بقى ادخل اسحب الخيط واخرج. اخر حلقتين هخليهم معايا على الابرة، وببتدي اجيب خيط القطيفة ده. هيمالايا زي ما احنا شايفين، خيط هيمالايا. لكن كان عندي بردك خيط قطيفة مصري بيكون بردك حلو وجميل وبيدينا بردك نتيجة كويسة. لو حابين تشتغلوا بدوت او بدوت، يعني الاتنين واحد بردك مفيش مشكلة. الخيط القطيف المتوفر عندك تقدري تنجزي بيه العمل وتعملي حاجة تفرحي بيها الولاد بدون يعني ما تكلفي روحك. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، ادخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها بقفل عقد البداية. ابتدي اسحب الحلقة باللون الجديد او بالخيط الجديد من الحلقتين الموجودين عندي. بالشكل ده بكون خلاص قفلت السطر اللي فات، وببتدي اشتغل السطر الجديد. والسطر الجديد عندي بيكون كله بخيط القطيف. بنبتدي نشتغل. دي اول غرزة، بدخل بقى وباخد معايا، شايفين طرفين الخيط اللي هم اللي انا ابتديت بيه والخيط اللي انا خلاص مش هشتغل بيه، باخدهم معايا تحت الشغل. كده واحد، ابتدي اضيف الماركر 2، وبشتغل على نفس العدد 30 غرزة حشو. 30 غرزة حشو، بس الاختلاف الوحيد معانا ان احنا دلوقتي بنشتغل بخيط القطيفة اللي هو بيكون رأس الخروف. طيب بشتغل السطر دوت، وكمان يعني بشتغل من السطر رقم 30 للسطر رقم 34 بيكون عندي 5 سطور من غير تزايد بنفس العدد 30 غرزة حشو. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل للسطر رقم 34 وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت 5 سطور، 1 2 3 4 5 بنفس العدد 30 غرزة حشو. هو طبعا بنفس العدد، لكن عشان سمك الخيط ازيد فهتبصوا تلاقوا ان الحجم معانا هيكون شكله اكبر. في المرحلة اللي جاية هنبتدي نعمل تناقص، بس حابة افرجكم على حاجة بالنسبة للعيون. العيون دي كلها اللي هوريها لكم اشتغلتها معاكم قبل كده في فيديوهات سابقة يعني من مدة، لكن العيون دي ممكن نزين بيها الخروف العيد او بقرة اميجرومي او اي عروسة اميجرومي. انا عندي هنا شكل، وده شكل تاني للعيون، وعندنا هنا ده شكل بردك بالرموش بتاعته، وده شكل بردك تاني بالرموش بتاعته اصغر، في احجام كتير واشكال كتير. عندنا ده شكل بردك اهو. ودي لو تفتكروها العين اللي احنا زينا بيها البقرة اللي عملناها مع بعض قبل كده بالرموش بتاعتها بطريقة سهلة وبسيطة. هي نفس العين دي بس مع تركيب رموش، او ان احنا بنركب العيون البلاستيك اللي بتتباع جاهزة. وكمان شرحت معاكم طريقة عمل العيون دي من
العلب او الشرايط الفارغة من الادوية اللي احنا بناخدها. بناخد العلب الفارغة وبنقص الدوائر اللي فيها وبنعملها بالشكل ده، والفيديو موجود بردك على القناة. او بنطرز العيون او بنحط زراير، يعني بنسهل على روحنا، بنحط تشكيل العيون باكتر من طريقة. وكل العيون دي موجودة عندنا وكمان اكتر منها في فيديوهات تانية، بس العيون دي اللي انا حسيت ان هي ممكن تكون مناسبة ايه لخروف العيد اللي احنا بنعمله مع بعض النهاردة. تختاروا بقى انتوا الموديل اللي انتوا حابينه من العيون دي. طيب في المرحلة اللي جاية هنبتدي نعمل تناقص عشان نقفل رأس الخروف. السطر الأخير اللي احنا اشتغلناه بدون آخر سطر تناقص عندنا كان التناقص في الغرزة رقم 5 و6 مع بعض. طيب السطر اللي جاي هيكون عندي التناقص في الغرزة رقم 4 و5 مع بعض. يعني بشتغل 4 غرز بدون تناقص، عفوا 3 غرز بدون تناقص، وبعد كده باخد 4 و5 مع بعض كده. 1 ونرجع الماركر وناخد بالنا ان خيط القطيفة ما بيكونش باين قوي واحنا بنشتغل، فعشان كده نحدد المكان عشان ما نتلخبطش. 2 3 وهاخد 4 و5 مع بعض. بسم الله يا رب بس نوصل ايه للحلقات الامامية كده. 1 و2 مع بعض، وبكرر دوت 1 2 3 و4 و5 الاتنين مع بعض. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر هيكون معايا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني في السطر اللي جاي لسه بنعمل تناقص. التناقص السطر اللي جاي هيكون في رقم 3 و4 مع بعض، يعني بشغل غرزتين بدون تناقص فوقيهم غرزة حشو لكل واحدة، والغرزتين رقم 3 و4 بشغل فيهم تناقص مع بعض كده. 1 2 و3 و4 نشغلهم مع بعض. رقم 3 ورقم 4 بشغلهم في غرزة واحدة. تاني برجع اكرر 1 واللي بعدها 1 يبقى 2 3 و4 بنعمل فيهم تناقص ديكريس وبنشغلهم مع بعض، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 18 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر طبعا زي ما احنا شايفين معانا 18 غرزة حشو. لسه بنعمل تناقص، فاضلنا السطر اللي جاي والسطر اللي بعده. السطر اللي جاي بيكون عندي التناقص في الغرزة رقم 2 ورقم 3، يعني بشغل غرزة بدون تناقص والغرزتين اللي وراها بيكون فيهم تناقص مع بعض. وفي نهاية السطر بيكون معايا 12 غرزة حشو كده. 1 فوقيها غرزة واحدة و2 و3 بيكونوا مع بعض. 1 2 نشغلهم مع بعض. غرزة بدون تناقص وغرزتين بيكونوا مع بعض. 1 2 لغاية ما بنوصل لنهاية السطر يكون معايا 12 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، السطر ده خلاص حشينا راس الخروف. في المرحلة دي لازم نكون حشينا، لان السطر اللي جاي هيكون تناقص على كل الغرز الموجودة عندي. بعمل فوق كل غرزتين غرزة واحدة، وبيكون معايا في النهاية 6 غرز حشو. باخد كده 1 ورقم 2 مع بعض وبحسبهم غرزة كده. 1 والاتنين اللي بعدها مع بعض 2 3 4 5 6. في المرحلة دي بسيب مسافة كافية من الخيط، ببتدي اقص. هسحب الخيط بالشكل ده وهاجي هسحبه من هنا وارجع اسحبه من هنا.
بالشكل ده لغاية بس ايه ما اتمتن المكان ده، اتأكد انه خلاص قفل معايا كويس جدا زي ما احنا شايفين اهو. في المرحلة دي هبتدي ادخل بقى ايه خيط القطيفة ده كله داخل الرأس من الداخل. حابة تقصيه وتتخلصي منه مفيش مشكلة، بس بصراحة الافضل طبعا ان احنا ايه ندخله في الداخل كده بحيث انه ايه مفيش حاجة تفك معاه. كده اصبحت رأس الخروف تمام زي ما احنا شايفين كده. خلاص خلصت رأس الخروف وقفلناها. في المرحلة اللي جاية بنجيب بقى خيط على حسب طبعا اللون اللي احنا حابينه، ممكن احمر ممكن اسود، يعني هنعمل ايه بق الخروف وهنثبت العيون. والعيون زي ما قلت لكم على فكرة، بصوا كل الخيوط دي انا بشيلها بتكون من ضمن الحشو معايا، ما برميش حاجة. هنثبت بقى اي نوع من العيون على حسب طبعا الشكل اللي احنا حابينه. بصوا ده كده شكل بنحط العينين منه، وكده ده شكل اهو بنحط بردك العينين منه، او بنحط بقى العيون اللي هي الجاهزة دي على حسب الحجم اللي احنا عاوزينه، ده كبير ده صغير بالرموش زي ما انتوا عاوزين. نستخدم بقى ايه العيون اللي احنا عاوزينها. طيب في المرحلة اللي جاية هنبتدي نطرز الفم. كده خلاص احنا لضمنا الخيط. انا حابة ان انا اعمل بق الخروف في اللون الاحمر. بصوا يا بنات دي بداية الخيط اللي هو باللون البينك. هحاول اخلي المكان دوت عشان ما يكونش بس بالشكل دوت، هخليه من الخلف، يعني هخلي وش الخروف هو الايه، دايما نخلي عندنا المكان اللي شكله الوش عندنا هو اللي مكان ايه شكله حلو. هاجي من عند المكان ده انا مش قافله الخيط من تحت، يعني مش لضماه مش عامله عقده. هدخل من عند مركز او سنتر الدائره عندي، ابتدي اعد. انا عندي ده سطر 1 2 3 4 5 6، خلينا رقم 7 هنا. كده خلينا عايزه امشي بس على خط المنتصف بالظبط اهو تمام. بسحب الخيط. طيب قبل ما اسحب الخيط بتاعي كله هاجي من عند المكان ده وابتدي بميل، هجيب ميل كده شويه، عايزه اعمل شكل البق بميل كده شويه كاني بعمل رقم 7. اجي من هنا بعد 1 2 3 4 5، برضك خلينا في رقم 7. وهبتدي ادخل 1 2 3 4 5 6. انا فين؟ انا هنا 1 2 3 4 5 6. كفايه كده اهو، جايين بميل كده شويه. بدخل هسحب بقى الخيط ده جوه بس مش هشده خالص، كفايه كده. وهاجي من هنا لهنا تاني اهو من نفس المكان. بدخل بالشكل ده. هاجي بقى هنا تاني. بصوا بقى بدخل من هنا بعد نفس العدد، او بمشي كده من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، بروح للمكان التاني اللي عايزه اعمل فيه ايه. بصوا اهو بالشكل ده كده. لا انا حاسه ان انا بعيد شويه، هقرب معلش. بيكفي كده شايفين يا بنات انا عديت طيب كام غرزه عشان تبقوا عارفين برضك. هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 وفي رقم 16 كنت بشتغل تاني. برجع بكرر نفس اللي عملته في الجهه التانية. طيب المره دي بقى انا هدخل بالشكل ده
هبتدي اعد لتحت، 1 2 1 2 3 4 5 6. بردك في رقم 7 هبتدي ادخل، وبكرر ده تاني، بخرج في نفس المكان. وبعد كده بخرج من اي جهة انا حابة، وببتدي اقص الخيط. وبعد كده بنفس الابرة لو في اي بقايا خيوط باينة بدخلها لجوه كده. بالشكل ده بنكون عملنا بق الخروف بتاعنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. رجعت لكم تاني وكده بعد ما خلاص خلصنا زي ما احنا شايفين تزيين الفم. انا محتارة بصراحة بين تشكيلة العيون، بس بحاول بفكر ان انا احط العيون دي، حاسة ان هي شكلها حلو جدا. فهختار بقى ما بين تشكيلة العيون اللي احنا شايفينها دي كلها. طيب دلوقتي هنعمل مع بعض ودان الخروف. بنركب الودان في المنطقة دي زي ما احنا شايفين. انا عملت واحدة وهعمل معاكم واحدة. الودان بتكون بنفس الترتيب، بداية بدائرة سحرية مكونة من 6 غرز حشو. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد، 2، 3، 4، 5، 6. وبنقفل دائرة سحرية. وانا بشتغل بسرعة لان هو نفس التكرار يا بنات اللي اشتغلنا بيه في التزايد في رأس الخروف. بشغل السطر رقم 2، بيكون عندي فيه تزايد على كل الغرز. يعني بشغل غرزتين فوق كل غرزة كده. دي اول واحدة، كمان واحدة في نفس الفراغ، وبكمل فوق كل غرزة مرتين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. كده بقى معايا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي بعمل تزايد في الغرزة رقم 2، يعني غرزة بدون تزايد، والغرزة التانية بيكون فيها تزايد. في نهاية السطر بيكون معايا 18 غرزة حشو. كده دي 1، بشغل فوق اول واحدة مرة، والغرزة رقم 2 بشغل فوقيها مرتين كده 1، وفي نفس المكان 2، وبرجع اكرر 1 حشو، والفراغ اللي بعده 2، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، لغاية ما بوصل لنهاية السطر بيكون معايا 18 غرزة حشو. عندنا دلوقتي من السطر رقم 4 للسطر رقم 8 هيكون عندي 5 سطور فيهم ثبات، يعني بشتغل 18 غرزة حشو فوق 18 غرزة حشو لمسافة 5 سطور بنفس العدد. بشغل غرزة فوق كل غرزة بتقابلني لمسافة 5 سطور بنفس العدد، 18 غرزة حشو. بكمل بقى العدد دوت لغاية ما بوصل للسطر رقم 8 وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت 1 2 3 4 5 سطور بنفس العدد. هبتدي في السطر اللي جاي اشتغل تناقص في غرزتين في العدد كله. معانا 18، بشتغل اول غرزة كده 1، اللي بعدها 2، واللي بعدها 3، 4، 5، 6، 7، وهاخد 8 و9 مع بعض، 1 2 مع بعض، برجع تاني اكرر 1 2 3 4 5
6 7 و8 و9 مع بعض. لسه مستمرة بعمل تناقص. هشتغل 1 2 3 4 5 6 7 و8 مع بعض، وتاني بكرر 1 2 3 4 5 6 و7 و8 مع بعض بالشكل ده زي ما احنا شايفين. لسه مستمرين بنعمل تناقص. السطر اللي فات كان عندي التناقص في الغرزة رقم 7 و8، يبقى المرة دي هيكون في رقم 5 و6. يعني بشتغل 1 2 3 4 ورقم 5 و6 مع بعض، يبقى كده معايا 5 غرز. نرجع 1 2 3 4 وتناقص. هيتبقى عندنا غرزتين بشتغلهم زي ما هم، 1 2. كده اصبح معايا. نعد مع بعض بسم الله كده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 غرزة بنفس العدد، 12 غرزة حشو. هنكمل 5 سطور من السطر رقم 11 للسطر رقم 15. 5 سطور عندنا هنشغلهم بنفس العدد ثبات، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو لغاية ما بوصل لنفس الطول ده زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع. كده خلاص رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص خلصت الودان وشديت الخيط زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي طبعا سبت مسافة من الخيط تكون كافية ان انا اقدر اخيط الخيط الودان في رأس الخروف. كل اللي انا بعمله زي ما احنا شايفين، انا طبعا الخيط عندي هنا، هبتدي اضم بس الودان على بعضها بالشكل ده من فوق، وهنيجي عند الجزء دوت. انا ركبت طبعا الودان التانية، هي بتكون بمحاذاة العيون زي ما احنا شايفين، جنب العيون على طول، وهبتدي ايه اركب في المكان ده. واحدة واحدة بخيط وبثبت. نثبت طبعا الشغل كويس جدا، وزي ما احنا شايفين انا ركبت اخترت العيون دي، حسيت ان هي شكلها حلو معاها. هي نفس العيون اللي عملناها قبل كده للبقرة الاميجرومي اللي احنا اشتغلناها ايه مع بعض قبل كده، وليها فيديو طبعا خاص بيها لوحده. لما اتاكد طبعا ان انا خلاص ثبتها كويس، وافضل بقى ايه اتخلص من الخيط واحده واحده من الداخل كده. وفي النهايه اللي بتبقى معايا من الخيط ببتدي ايه ادخله ايه داخل الشغل تاني، او ان انا بقصه خلاص، لان انا كده كده بكون ثبته كويس جدا. بس انا بحب دايما ادخل ايه الخيوط الزياده داخل الشغل احسن. هي بتاخد معانا بس ايه شويه وقت، لكن طبعا بيكون امن للشغل بتاعنا وانضف.
كده تمام. خلاص الراس تمام اهي، مفيش اي حاجة خالص ناقصاها. ممكن بس نعمل نقطة هنا سودا ونقطة هنا سودا للنوز، وممكن كمان لو حابين نعمل رموش هنعمل خط هنا اسود بالخيط 3 شرطات سود هنا و3 سود هنا، هتكون ايه مجرد رموش بسيطة. لو مش حابين خلاص هي كفاية كده، هتكون جميلة جدا. طيب في المرحلة اللي جاية المفروض ان فاضل لنا ايه الرجلين والجسم. هنبتدي نعمل الجسم. الجسم طبعا هو نفس التكرار اللي احنا ابتديناه في الراس، وزي ما احنا شايفين انا كتبت لكم السطور اللي اشتغلتها. السطر الاول كان عندي 6 غرز، 6 غرز حشو. السطر الثاني كان 12 غرزة حشو وكان تزايد على كل الغرز. السطر الثالث كان 18 غرزة حشو والتزايد عندي بيكون في الغرزة رقم 2. السطر رقم 4 بيكون عندي 24 غرزة والتزايد بيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشتغل 2 حشو في رقم 3 بشتغل مرتين. السطر رقم 5 بيكون عندي 30 غرزة حشو والتزايد بيكون في رقم 4. السطر رقم 6 بيكون عندي 36 غرزة حشو والتزايد بيكون في الغرزة رقم 5. في المرحلة اللي جاية بعد ما اشتغلت السطور دي زي ما احنا شايفين، هيكون عندي السطر من رقم 7 لرقم 12 عندي 6 سطور هشتغلهم بنفس العدد 36 غرزة حشو. يعني من 7 ل 12 6 سطور يا بنات هنشتغلهم، كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس. كده واحد، وما ننساش نرجع الماركر، لان احنا حتى لو في خيط الصوف هنقدر نعرف المكان، في خيط القطيفة بالذات بيكون صعب شوية ان احنا نعرف المكان. غرزة فوق كل غرزة بشتغلها لغاية ما بخلص السطر من رقم 7 لرقم 12. بكمل بقى كل دوت لغاية ما بوصل 6 سطور، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت 6 سطور عندي 1 2 3 4 5 6. في المرحلة اللي جاية هبتدي اعمل تناقص. التناقص بيكون ازاي؟ اني بشتغل 4 غرز حشو في رقم 5 و6 بجمعهم مع بعض. كده 1 2 3 4 و5 و6 بنجمعهم مع بعض. بدخل في الحلقة الأمامية لأول غرزة والحلقة الأمامية لتاني غرزة وبسحبهم مع بعض. تاني بكرر 1 2 3 4 والاتنين رقم 5 ورقم 6 بنجمعهم مع بعض، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني وكده خلصنا سطر تناقص وبقى معايا 30 غرزة حشو. السطر اللي جاي مش هيبقى فيه تناقص وكله هيكون ب 30 غرزة حشو، يعني سطر ثبات، يعني بشتغل غرزة فوق كل غرزة بتقابلني. ده 1 وفوق كل غرزة بتقابلني بشتغل غرزة واحدة بس ثبات. خلاص مش هعمل تناقص في السطر ده. بكمل بقى السطر دوت بنفس الطريقة وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. وفي السطر الجديد بنعمل تناقص. رجعت لكم تاني والسطر الجديد هنبتدي نعمل تناقص. التناقص عندي هيكون في الغرزة رقم 4 و5، يعني بشغل 3 غرز بشكل طبيعي فوق كل غرزة غرزة واحدة بس، وبعد كده بشغل في رقم 4 و5 تناقص مع بعض. كده دي 1 ولا بعدها كده 1 يبقى 2 ولا بعدها 1 يبقى 3 ورقم 4 و5 بنشغل فيهم تناقص ديكريس وبنشغلهم مع بعض في حلقة واحدة بس من فوق. واحدة حشو، اللي بعدها كمان حشو يبقى 2، بعدها حشو يبقى 3 و4 و5 بنشغلهم مع بعض، وبكرر دوت لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. رجعت لكم تاني بالشكل ده. بقى معانا في السطر دوت 24 غرزة حشو. السطر اللي جاي بدون تزايد، يعني بشغل غرزة فوق كل غرزة لمسافة 24 غرزة فوق كل واحدة واحدة بس زيها. بكمل السطر غرزة فوق كل غرزة تقابلني، وخلاص بنبتدي نحشي الفايبر او القطن او الاسفنج بدون تناقص السطر دوت. وبعد كده ايه هرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني. السطر اللي جاي هنبتدي نعمل تناقص. التناقص عندي هيكون في الغرزة رقم 3 و4 مع بعض، يعني بشغل غرزتين بشكل طبيعي والغرزة رقم 3 و4 بشغلهم مع بعض. كده دي اول واحدة. بسم الله.
2. اشتغلت 1 2 ورقم 3 و4 هيكونوا مع بعض، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. 1 فوقيها 1 2 فوقيها 1 رقم 3 و4 بشغلهم مع بعض، وبكمل دوت لغاية نهاية الراوند. رجعت لكم تاني والسطر ده بقى معايا 18 غرزة حشو. السطر اللي جاي ما فيهوش تناقص، يعني بشغل غرزة فوق كل غرزة تقابلني على 18 غرزة، 18 غرزة زيه. ده 1 2 وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر، غرزة فوق كل غرزة لغاية نهاية السطر. رجعت لكم تاني وبنعمل تناقص، وده اخر سطر هنعمل فيه تناقص. التناقص عندي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل غرزة بدون تناقص اللي هي رقم 1 و2 و3 مع بعض، وبفضل اكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. غرزة فوقيها غرزة و2 و3 مع بعض. في نهاية السطر بيكون معايا 12 غرزة حشو. السطر اللي بعده بيكون بردك ب 12 غرزة حشو، يعني بشتغل غرزة فوق كل غرزة. هشتغل السطر ده والسطر اللي بعده بنفس العدد 12 غرزة حشو، وارجع لكم بقى نقفل ايه جسم الخروف مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلاص خلصنا الشغل بتاعنا على 12 غرزة حشو، واشتغلنا سطر كمان ب 12 غرزة حشو. في المرحلة اللي جاية بقى هبتدي ايه اقص الخيط، وهسحب بالشكل ده من هنا، وهسحبه الناحية دي، وهفضل اسحب من جزء لجزء كده لغاية ما اقفل الجسم من هنا خالص اهو. وفي المرحلة دي هبتدي اسحب بقى الخيط دوت كله في الداخل، زي ما احنا شايفين كده. خلاص المرحلة اللي جاية بلضم خيط وإبرة، وبنبتدي بقى نشبك جسم الخروف مع الرأس زي ما احنا ايه شايفين. بخيطها بالخيط والإبرة بالشكل دوت بالخيط والإبرة. ببتدي بقى ايه ادخل نظبط بس ايه الشكل بتاعنا. نحب بقى تيجي بميل كده شوية، ابتدي اشبك بالشكل ده. واحدة واحدة باخد من هنا وارجع اخد من هنا، وافضل بقى ايه اثبت الدوران ده كله بالخيط وبالإبرة. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده خلاص ركبنا راس الخروف في الجسم. المرحلة اللي جاية هنبتدي نعمل رجلين الخروف. رجلين الخروف بيكون السطر رقم 1 6 غرز حشو. السطر رقم 2 بيكون 12 غرزة حشو، يعني تزايد على كل الغرز. السطر رقم 3 بيكون 18 غرزة حشو، وبيكون عندي التزايد في الغرزة رقم 2. السطر رقم 4 بيكون 24 غرزة حشو، والتزايد بيكون في الغرزة رقم 3. السطر رقم 5
بيكون عندي 30 غرزة حشو، وبيكون التزايد في الغرزة رقم، عندي هنا بصوا هنا 6 غرز، تزايد في كل الغرز، تزايد في رقم 2، تزايد في رقم 3، تزايد في رقم 4. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ بنبتدي نعمل تناقص. انا كده خلاص اشتغلت السطور دي زي ما احنا شايفين 6 12 18 24 30 غرزة حشو. بعد كده هبتدي اعمل تناقص في السطر رقم 6. وبنعمل التناقص ده في ايه؟ بيكون عندي تناقص ديكريز في الغرزة رقم 4 والغرزة رقم 5. في النهاية بيكون معايا 24 غرزة حشو. نرجع السطر رقم 7، بردك بعمل تناقص في الغرزة المرة دي بقى رقم 3 ورقم 4. في النهاية بيكون معايا 18 غرزة حشو. السطر رقم 8 بردك بيكون فيه تناقص ديكريز في الغرزة رقم 2 و3 مع بعض. في النهاية بيكون معايا العدد 12 غرزة حشو. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ بشتغل بقى عندي السطر من رقم 9 الى رقم 13، بشتغل فيهم 12 غرزة حشو، يعني ثبات لمسافة 5 سطور. بنفس العدد 12 غرزة حشو. اول 4 سطور هشتغلهم بالابرة الصغيرة اللي معانا دي، واخر سطر هنشتغله بالابرة ايه اللي هي يعني عندي 4 سطور ابرة رقم 3، والسطر الاخير ابرة رقم 4.5، والسطر اللي بعده سطر كمان اللي هو هيكون معايا سطر راوند رقم 14، هيكون بردك 12 سنجل كروشيه يعني غرزة حشو بس بالخيط القطيفة. نشتغل بقى نكمل مع بعض. نعمل تناقص اني بشغل اول 3 غرز فوقيهم 3 غرز زيهم، بسم الله كده 1 واللي بعدها 1 2 واللي بعدها 1 يبقى 3، وهناخد 4 و5 مع بعض، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. اول 3 غرز فوقيهم 3 و4 و5 مع بعض. كده بقى معايا 24 غرزة حشو لسه مستمرين في التناقص. المرة دي التناقص هيكون عندي في رقم 2 و3، يعني بشتغل غرزة عفوا في رقم 3 وفي رقم 4، يعني بشتغل غرزتين ورقم 3 و4 بشغلهم مع بعض كده 1 واللي بعدها 1 والاتنين اللي بعدهم هم رقم 3 ورقم 4 بيكونوا مع بعض، وبكمل كل السطر 1 2 بعد كده الاتنين دول مع بعض. كده رجعت لكم وبقى معايا 18 غرزة حشو. لسه عندنا تناقص. السطر ده هيكون التناقص عندي في الغرزة رقم 2 و3، يعني اول غرزة بشغل فوقيها غرزة واحدة، وبعد كده بعمل تناقص في رقم 2 ورقم 3 مع بعض. كده شغلنا واحدة هنا وهاخد الاتنين دول مع بعض 1 2 اللي هي طبعا رقم 3 و4. تاني برجع اكرر غرزة فوقيها غرزة واحدة بس، والغرزتين اللي بعديهم بنعمل عفوا بنعمل فيهم تناقص وباخدهم مع بعض. في نهاية السطر بيكون معايا 12 غرزة حشو. السطر بعد كده اللي جاي هيكون من رقم 9 لرقم 13 بشتغل 5 سطور بنفس العدد 12 غرزة حشو. اول 4 سطور زي ما اتفقنا مع بعض هتكون بإبرة رقم 3، والسطر الاخير هيكون بإبرة رقم 4.5 عفوا، والسطر اللي بعده هيكون بالخيط القطيفة بنفس العدد 12 غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كده احنا وصلنا لهنا. هشتغل 4 سطور بالخيط الصوف زي ما هو، والسطر الاخير رقم 5 بشتغله بالابرة
يعني السطر دوت اهو بشتغله بالابره رقم 4.5، وبعد كده بوصل للخيط وببتدي اشتغل سطر واحد بنفس العدد، ايه بنفس الشكل زي ما احنا شايفين، بس بخيط القطيفه. اكمل بقى الرجل كلها وارجع لكم ابتدي بقى نكمل بقيه الخروف مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص ثبتنا رجلين الخروف زي ما احنا شايفين، وبقى الخروف بتاعنا كده خلاص تمام التمام. طيب في المرحله اللي جايه، ودي زي ما قلناها مع بعض هي مرحله اختياريه، يعني تركيب الخيوط البافي. اللي مش حابب يركب خيوط البافي خلاص ممكن يستغنى عنها ويكتفي بالخروف بتاعنا زي ما احنا شايفين. يعني نقدر نركبها او ما نركبهاش على حسب طبعا ما احنا ايه حابين. طيب طريقه تركيب الخيوط البافي سهله جدا وبسيطه ما فيهاش اي مشكله. بس بجيب بداية الخيط بقص جزء منه، عايزة بس اخلي دي طويلة كده اهي بالشكل ده. هنيجي من الجزء اللي هو طبعا تحت في الخروف، شايفين بقى الغرز بتاعتنا واضحة وباينة. باجي من الداخل كده وهبتدي اسحب الخيط ده جوه. انا بس محتاجة اول حاجة اعملها ان الخيط ده يثبت معايا جوه، بحيث ان انا بعد كده ابتدي ايه اشتغل براحتي. ابتدي بقى ادخل كل الخيط ده اللي داخل جسم ايه الخروف زي ما احنا شايفين. طيب كده خلاص انا ثبت الجزء الاولاني. بصوا حتى انا لو شديت مفيش حاجه تتشد معايا. عندي بقى زي ما احنا شايفين الغرز الاولى اللي هي 6 غرز الاولى، بنزل باخد اهي وليكن دي غرزه اهي، بسحب منها. شايفين الحلقات بتاعتي؟ ابتدي اسحبها بالشكل ده اهو، واجي للغرزه اللي بعدها اسحبها من تحت كده. الغرزة اللي بعدها هبتدي اسحب بالشكل ده، وتاني ماشية طبعا مع الغرز اللي احنا غازلينها. عندي 1 2 3 4 5 كده، فاضل لي واحدة بس اهي. زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي بعده ابتدي بردك اهي الغرز بتاعتي اهي، وابتدي اشد واللي بعدها وبفضل الف داير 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 داير، وحتى لما باجي عند المكان دوت يعني انا هلف لغايه ما بوصل للمكان ده، وارجع لكم تاني نشوف بنشبك في مكان الرجلين ازاي مع بعض. رجعت لكم تاني وكده وصلنا للمكان اللي هو فيه الرجلين زي ما احنا شايفين. اخر واحده شدتها اهي، ببتدي بالشكل ده بردك اسحب وبفضل اكمل، وبتاني دايره داير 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 لما بوصل للسطر دوت باخد معايا الغرزه دي اهي، وبعد كده بمشي على الغرز دي بالداير وبمشي هنا، وبعد كده بمشي على الغرز بتاعت رجل التانية، وبعد كده بلف جسم الخروف تاني زي ما هو لغايه ما بوصل للمكان طبعا اللي هيكون هنا. هتقابلني بقى منطقه الراس. لما باجي اشتغل بشتغل لغايه مثلا بدخل باخد الغرزه دي، وبعد كده باخد بقى الغرزه اللي هي في الراس بعد كده، يعني زي ما احنا شايفين بالشكل ده، والف الف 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 لغايه ما بوصل طبعا اني باخد. بصوا السطور هتيجي معايا بالشكل ده اهو، كده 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 كده، وهكذا لغايه طبعا ما بخلص كل جسم الخروف
شايفين الجزء طبعا اللي ركب شكله ايه قد ايه جميل ومميز. هكمل بقى بقية جسم الخروف كله زي ما احنا شايفين، وارجع لكم نشوفوا كله مع بعض شكله ايه. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص خلص الخروف بتاعنا النهاردة، وكل سنة وانتم طيبين وعيد مبارك يا رب عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله. واتمنى يا رب ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وان هو ينول اعجابكم. متنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. خروفنا بيقول لكم كل سنة وانتم طيبين وبوسة منه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.